واحد اللي عنده الولاد ماشي حاجة ساهله، ياكلوا لكم البوراك والشربات tous les jours. Alors بدلت اليوم، درت لهم هذو المملحات على شكل تاكوس. اروحوا معايا تشوفوا الوصفة. نديروا un pot yaourt nature، بهذاك ال pot نكيلو كيله نتاع الحليب دافي، كيله نتاع الماء دافي، كيله نتاع الزيت، ملعقة صغيرة نتاع خميره الخبز، ملعقة صغيرة نتاع الملح، ملعقة صغيرة نتاع خميره الحلويات، ملعقة كبيرة نتاع السكر، ونلمو بالفارينه نعجنوها 5 دقائق. كي تلمو العجينة تكون طرية تتلصق شوية، خليوها تخمر ساعة. هنا بالنسبة للحشو، ديروا الحشو اللي تحبوه. انا درت شوية تاع الزيت، قليت البصل، ومن بعد درت blanc de poulet haché، ملح، فلفل كحل، كوري، شوية تاع السكنجبير، شوية تاع المعدنوس، ومن بعد زدت لهم شوية تاع la crème fraîche وخليته يتبقبق شوية وراهي واجدة. هنا نديغازيو la pâte ونكوبيوهم، نشكلو كريات يكونوا هكا صغار شوية، ومن بعد نروحو نخدمو شوية نتاع الفرينة. لازم الفرينة parce que la pâte نتاعكم تلصق شوية، حلوها رقيقه رقيقه maximum. ومن بعد ديروا la sauce tomate اللي ديروا la pizza، ديروا هذاك الحاجو اللي درتوه، معليش ديروا le fromage. انا درت la mozzarella. وهنا شوفوا كيف انا دهنتهم بالماء، غير بالماء في الجوانب. شوفوا كيفاش راني نبلي فيهم، حاجة سهلة. Voilà، وتحطوهم dans un plat. هذاك ال plat جيبوه دهنوه بشوية، دهنوهم بالبيض والحليب، رشوا عليهم شوية نتاع الجبن المبشور، au four 200 درجه، وراهم واجدين les amis. شوفوا هذا البنه، هذه بنه عظيمة، surtout الاولاد. صحة فطوركم.